سلام ونعمة، ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة ميعادنا مع الحلقة ال17 من كتاب زوجة حسب قلب الله لمارثا بيس. ربنا يدينا بركة ونعمة ونتبارك كلنا وبيوتنا تتغير. ابقوا معنا. الزوجة اللي بتلجأ لللف والدوران والحوارات والمناورات. عارفين انتوا ستايل شخصية يعقوب اللي هو يعقوب بن اسحاق، وشوية بالدموع وشوية بالعنف وشوية بالعياط وشوية بالقمص. تحاول بكل الطرق الملتوية، ويجي يكلمها هنا تهرب عن النقطة دي ويكلم ملهاش ملكة، يحس ان هو بيمسك صابونة في ايده مش عارف يمسكها. خليكي مباشرة وخليكي واضحة وبلاش الاساليب الملتوية. الزوج بيفهم الحاجات دي وبيدركها وبتقفله وبتخليه مش عارف يتعامل معاكي، وبتخليه ساعات كتير يقطم الحوار خالص وما يتدخلش معاكي في كلام كتير ويبلغك بقراراته او ياخد قرارات من غير ما يرجع لك. اي طرق فيها التواء بيبقى دايما فيها مشكله. خليكي دغري مع جوزك. افتكري دايما يعقوب كان طول الوقت يلف ويدور ويلجا للخداع والحاجات دي. في موقفين مشهورين قوي ليعقوب اتسال فيهم عن اسمه. مره اسحاق لما ساله وهو بيتنكر وعامل فيها عيسو اخوه، كذب وقال انا عيسو، لف ودار، ومن ساعتها قعد يحصد في لعنات وتعب ووجع، ومن خاله ومن مراتاته ومن عياله اتبهدل. لكن في موقف لما احدى ظهورات قنوم الابن او الله في الجسد اللي هو سيد المسيح قابله انسان صار يصارعه حتى الفجر، قال له في الاخر اسمك ايه؟ قال له يعقوب. يا يعقوب الحمد لله على السلامه، اخيرا من غير لف ودوران اعترفت ان انت يعقوب مش حد تاني واعترفت بحقيقتك. لا، بما ان انت كنت بالوضوح ده وجاهدت معايا وصارعت وغلبت، اسمك من هنا ورايح مش هيبقى يعقوب، هيبقى اسرائيل الذي صارع مع الله وغلب، او اللي جاهد مع الله وغلب. خليكي صريحه، بلاش لف ودوران. الكلام للراجل وللست، على فكره الحاجات دي كلها للراجل وللست، بس الكتاب زي ما احنا متفقين 100 مره قبل كده موجه للست، فاحنا مركزين شويه على الست. زي ما قلنا انك تتخذي قرارات من غير ما ترجعي له، يلاقيك انت اتفقتي مع النجار انك هتعملوا مكتبه وهتعملوا اوضه نوم وهتغيروا الانتريه ودفعتي عربين، خلصتي كل حاجه وفي الاخر امضي على الشيكات. ده غلط وحش، بالذات لو هو من النوع اللي بيتضايق من الحاجات دي. يعني في ازواج، حبيبتي انا بصي انا سيبيني اركز في شغلي وانت البيت ده مملكتك والفلوس عندك اتصرفي، خلاص ده واحد مديها المساحه دي من الحريه. انما واحد تاني بيحب حشري، بيحب مناخيره تبقى في كل حاجه، واتفق انا ومراتي على كل حاجه، الاقيها بتتصرف من غيري، ده وحش. لما تبقى متسرعه وقراراتها غير حكيمه، او لما يكلمها في اي حاجه دايما تحبطه وتفشله وتحسسه بصغر النفس وانه مهما عمل كده كده ما، دي علامات عدم خضوع. وانت كده بتهبطي زوجك ان هو ما ينموش في العلاقه معاكي ويكبر في العلاقه معاكي ويسعدك ويسعد بوجوده في محضرك. بتعملي شروخ بينكم وده مش صح. احنا كده خلصنا الحلقه والفصل اللي هو الفصل 13 ده، بس انا عايز اختمها بفكره. الفكره دي من عندي مش من الكتاب. بما ان احنا بنقول النفس البشريه هي الزوجه والله هو العريس، تيجوا نطبق ال10 مفاهيم اللي احنا قلناها دي على النفس البشريه رجاله وستات. لو عملناها مع الله بيبقى معناته ايه؟ بيبقى معناته برضو ان احنا مش بنخضع لله. لما تعمد اغاظته، لما يقول لك اغاظوني بعبادتهم وزناهم وراء آلهة اخرى، لما تعمد اغاظته ده عدم خضوع. لما الجأ للسحر الاسود وعبادة الشياطين وحاجات كده ده عدم خضوع. لما اخد قراراتي في حاجات معينة في حياتي مهمة جدا من غير ما ارجع له، ده عدم خضوع. لما اقعد اقاوح معاه واجادل معاه وما اسمعش الكلام في اي حاجة، ده عدم خضوع انا كنفس بشرية مع الله. لما اتصرف من غير ما ارجع له، لما ما اقعدش معاه، لما ما اتكلمش معاه، ده عدم خضوع. لما يبقى ولائي للاخرين اكتر منه، لما اول ما يبقى عندي مشكله اتصل بصاحبي الانتيم عشان افضفض معاه وليس اخد خلوتي او اقعد مع الله، ده عدم خضوع، ده مؤشر عدم الخضوع. لما ابقى مسرف وغير حكيم زي ما الزوجه عملت في موارد البيت، انت كمان كنفس بشريه راجل او ست ممكن تبقي مسرفه وغير حكيمه في مواردك، فتلاقي الايام بتاعتك عماله تعدي، السنين عمرك بتعدي، ال 24 ساعه بتوع اليوم بيتعفرطوا وما بتحسش بيهم، 6 ساعات على الفيسبوك، ساعتين على اليوتيوب، مش عارف قاعد بتتكلم في التليفونات مع اصحابك، خرجت اتمشيت شويه. لما تبقى مسرف في مواردك وما اديتش منها لله خالص، عريس نفسك البشريه، ده عدم خضوع. لما ربنا يجي يحاول يزنقنا كده ويوضح لنا خلي بالك انت غلطت في كذا، وانا اقعد الف وادور واحور واستهبل واطلع وانزل واجي وادور في شماعات ابقى بصلي بكلمه في وقت الصلاه وفي نفس الوقت عمال بلف وادور في وقت الصلاه، ده عدم خضوع. لما اتعمد اتجاهل تأديباته وانذاراته اللي هو دايما بيقولها لي،
زي ما الزوجة كانت بتعمل لما يقول لها أدبي أطفالك وهي ما تأدبهمش والعيال تبوظ، أنت كذلك العيال بتاعتك دي تصرفاتك وأفعالك وسلوكياتك. لما الله يقعد بوصاياه يشاور على سلبياتك وأنت تقعد أو أنت تقعدي تلف وتدور وتتجاهل الكلام ده تماما، ده عدم خضوع. ربنا يدينا كلنا خضوع ونتبارك ونستفيد. أسيبكم في رعاية المسيح. سلام.